بسم الله الرحمن الرحيم. موقع الراسخون في العلم يقدم. الصديق أكل ذات يوم طعاما مع طبيب العرب المشهور الحارث بن كلدة، فلما أكل قال الحارث لأبي بكر: يا خليفة رسول الله، لقد طعمنا أنا وأنت سم حول. سم حول أي سما يأتي أثره بعد حول، بعد عام. فمات الصديق والحارث في يوم واحد بعد عام كامل من أكلهم ذلكم الطعام. وأوصى أن تغسله زوجته أسماء بنت عميس رضوان الله تعالى عليها، وكان هذا في جمادى الأولى، وكان يوما شديد البرد، فغسلته رضي الله عنها وأرضاها ثم دفن. وأوصى قبل وفاته إلى عمر. فنلحظ هنا أن الخلافة ما زالت راشدة، بمعنى أن أبا بكر لم يجعلها في ولده، إنما جعلها في الفاروق عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وقال: إن يصلح فهذا ظني به، وإن غير وبدل فلا علم لي بالغيب. ثم كتب: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. آل الأمر إلى الفاروق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأبو بكر من بني تيم، أما عمر رضي الله تعالى عنه فمن بني عدي، أي أنهما وإن كانا جميعا قرشيين إلا أنهما من قبيلتين مختلفتين من بطنين مختلفين من قريش، لأن عمر رضي الله تعالى عنه كان من بني عدي.